مو شرط تكون فان لإلفيس. أنا قبل الفيلم ما كنت أعرفه، بس بعد الفيلم صرت أحبه، وهذا هو سحر السينما. اليوم أصدقائي إخواني عائلتي في المر يراجع إلفيس. There are some who'd make me out to be the villain of this here story. Let's don't let a good thing die. السيرة الذاتية لملك الروك أند رول إلفيس بريسلي انحطت في يد المخرج المناسب باز لورمان، اللي عطانا قبل كذا روميو وجولييت وتحفة ذا جريت جاتسبي. من أمتع السيرة الذاتية للموسيقيين اللي ممكن تشوفها في حياتك. سماها صاحبي بدر صالح The Pinnacle of Hollywood American Cinema، إنتاج وارنر براذرز، بطولة أوستن باتلر في دور إلفيس وتوم هانكس، بمدة عرض 2:40 دقيقة وتصنيف PG-13. لازم تروح تشوفه وترجع لي هنا عشان نحاول نقدر هذه التحفة الفنية. Let's go. He's a young singer from Memphis, Tennessee. Give him a warm hayride welcome, Mr. Elvis Presley. نبدأ بإيه ولا بإيه؟ المواضيع، الصورة، الإديتينج، الأغاني، التمثيل. خلوني أبدأ بالمواضيع اللي كان الفيلم مليان بيها ويمكن يؤخذ عليه محاولته لمعالجة ثيمز كثيرة في قصة رجل واحد. ثيم مدير أعماله الكولونيل باركر وعلاقته مع إلفيس والبزنس فيرسس تالنت، وكيف ممكن مدير الأعمال يستغل الموهوب ويمص دمه، كان رائع. من أروع القرارات في هذا الفيلم إنهم دخلونا على حياة إلفيس من نافذة مدير أعماله الكولونيل باركر، خصوصاً وإنه كان بأداء الرائع توم هانكس. In that moment, I watched that skinny boy transform into a superhero. ثيمز الثقافة الأفريقية وتأثيرها على الغرب وعلى أمريكا وعلى موسيقى إلفيس خصوصاً. فيلم إلفيس يعتبر من الأفلام القليلة اللي فعلاً رجعت فضل أغانيه للثقافة الأفريقية، وممكن يكونوا بالغوا شوية في ثيمز الثقافة الأفريقية والعنصرية وكان فيها استشراف إلى حد ما، لكن ما ضايقتني. ثيمز المجد والتخليد ووهم الخلود حق إلفيس وحب الناس اللي طغى عليه كانت رهيبة. الحماية المفرطة، الطمع، الحب، كلها كانت ثيمز جيدة، ورغم كثرتها إلى أنه جودة الكتابة وذكاء المخرج أقنعوني بمعظمها. My destiny. الفيلم هذا أصدقائي رغم الإبهار البصري إلى أنه ما زال مليان سينما، وأعني بسينما توصيل معاني كبيرة في صور من غير كلام كثير. شفتوا لما كان إلفيس في حالة ضياع وحيرة تم تصوير ذلك بدخوله لغرفة المرايا في السيرك، وشفناه ضايع وبعدين جاء المنقذ الخبيث الكولونيل باركر ووراه طريق النجاة وفتح له الباب وخرجه من الضياع والحيرة إلى الطيران والحرية اللي ظهرت لنا ميتافوريكلي وحرفيا أيضا لما طلعوا اللعبة العجلة وطلعوا فوق وأعطاه العرض وطيروا السماء. النور والنوافذ والأبواب تم استخدامهم بشكل جدا رهيب كموتيفس للتعبير عن رغبة إلفيس للسفر والطيران والحرية، وفي المقابل محاولات الكولونيل باركر للتقفيل عليه. في مشهد يظهر فيه هذا بشكل جدا واضح لما يكون إلفيس في المستشفى ويقفلوا عليه النوافذ بقصدير، ويجي الكولونيل باركر وهو يتكلم معاه يقول له لا أنا ححميك وحسوي لك، ويسد النور عنه بالقصدير. أنا لما عرفت إنه مخرج ذا جريت جاتسبي حيعمل إلفيس الصراحة تحمست، لأنه الشايب هذا مجنون، وفعلا جاس تنزل علينا هنا بفريمات بديعة وحركة كاميرا مدروسة وترانزيشنز حدث ولا حرج. عجلات، فاينلز، سيارات، تلفزيونات تنطفي وتشتغل، كل انتقال من مشهد لآخر كان مدروس وانعمل بفنية وطاقة ناسبت طاقة ملك الروك أند رول. عشان كذا رغم طول الفيلم لسه تقدر تتحمله. عادة أحب المخرجين لما يحترموا كيف كانت تتصور الأفلام في الأزمنة اللي قصصهم تصير فيها، زي مثلا مانك اللي أخرجه ديفيد فينشر، كان محترم كيف كانت الأفلام تتصور في ذاك العصر.
باز لورمان جاء هنا ورمى الخمسينات والستينات في الزبالة وسوى لنا فيلم 2020 بامتياز، سواء بفريماته، حركة كاميرته، أو استخدامه لأغاني الراب الحديثة في الفيلم اللي ما ضايقتني أبدا. في النهاية كيف تبغى تسوي فيلم عن قصة ملك الروك اند رول وتقدمها لجيلنا هذا اللي هو أصلا في حالة طاقة وركض دائم من غير ما يكون فيلم زي هذا كده سريع ومتفجر طاقة؟ I wish to promote you, Mr. Presley. Are you ready to fly? نيجي نتكلم تمثيلا. أنا كنت في مهرجان كان السينمائي اللي انعرض فيه فيلم إلفيس لأول مرة، وكنت واقف في الكيو أستنى أني أدخل فيلم، وكانوا حقين فيلم إلفيس طالعين، وشفت توم هانكس نازل ويا الله حنيت، قلت يا الله كبر أبويا توم هانكس. وبعده شفت أوستن باتلر وهو نازل، والولد كذا كان لابس حزام وقاعد نازل يرقص ويتشخلع. قلت أبوي مين البزر اللي جايبينه هذا يسوي إلفيس؟ الله يستر. شفت الفيلم؟ شابو، الولد جابوا شكل، جابوا صوت، جابوا رقص، نجاح على جميع الأصعدة، يمكن شوية بالغ في بعض المشاهد، بس بشكل عام نجاح باهر. You're looking for trouble? You came to the right place. بس طبعا انتوا انا عارفين مين اللي شال هذا الفيلم. طبعا توم هانكس. ما اقدر اتخيل اي احد يلعب الكولونيل باركر غيره. ابويا اللي احبه واكرهه، يضحكني ويبكيني، يسوي اشياء تخليني اقول لا وفي نفس الوقت اتعاطف معاه. صوته في الفويس اوفر ربط لي القصه، رغم انه البيسنج احيانا يلخبطوا فيه قفزات زمنيه ما تفهمها، الا انه توم هانكس هو اللي ماسك الفيلم ده، هو اللي شايله بيده. إلفيس تحسه سايد كاركتر من كثر ما توم هانكس بدع. توم هانكس اخر فتره كان يعطي افلام كذا متوسطه الاداء. بالنسبه لي هنا رجع توم هانكس اللي أعرفه، رغم أنه كبر في السن الصراحة، ولما أشوفه دائما أحزن، بس في هذا الفيلم روعة. Without me, there would be no Elvis Presley. الميك اب تيم ولا غلطة، البروستيتكس على توم هانكس وكيف حولوا أوستن باتلر لإلفيس رهيبين. البرودكشن ديزاين يا الله، من منفس تينيسي الخمسينات لهوليوود للاس فيغاس لاستوديوهات التلفزيونات للكريسماس سبيشال حق إلفيس، إبهار هوليوودي بصري لا متناهي. والأغاني طبعا حدث ولا حرج. أنا قبل الفيلم هذا كنت أعرف أغنية واحدة لإلفيس، الآن في 6 أغاني عندي على البلاي ليست في السيارة قاعد أسمعها. فشكرا باز لورمان على إعادة تعريفي على ملك الروك. Ladies and gentlemen, here's Elvis Presley. ختاما يا أصدقاء، إلفيس كان بايو إيبك أكثر من كونه بايو، وكانت المبالغات الدرامية واجبة عشان يطلع لنا فيلم ممتع بالشكل هذا، تطلع فيه الكونفليكتس والدراما اللي في حياة إلفيس للسطح، ورغم شوية حشر للمواضيع وحوارات مسرحية إلى حد ما، إلى أنه ما زال أفضل فيلم في 2022 إلى اليوم. لذلك تقييم فيلمر لباز لورمانز إلفيس هو 9/10. قل لي انت ايش تقييمك للفيلم تحت في التعليقات، وايش اغنية إلفيس المفضلة عندك. ايضا انا بالنسبة لي Suspicious Minds و Can't Help But Falling in Love يفوزوا. وزي ما قال واحد حكيم يوما ما، لما تكون الاشياء اخطر من انها تنقال غنيها او حطها في فيلم. سبسكرايب يسهل تواصلنا، لايك لو عجبكم الفيديو، ودائما كونوا في المرسى. في الحلقة دي عادي إلفيس طول عمره معرق، والله تشوف فيديوهاته في الحقيقة هو يغني معرق.